وبيتر يتخبل لما يشوف بالاخبار انه MJ العشق ماله ماخذيها رهينة ومعلقيها فوق على السيارة، ويشوف ماركو جاي هو ورملاته ويفلش بسيارات الشرطة، وكل الاخبار عبالها انه فينوم هو نفسه سبايدر مان. وبيتر يفتهم انه هذول النغوله سووا هيش حتى يجبروه يفتح ساحة وياهم قدام العالم ويواجههم. يروح يطلع بدلته القديمة، والمراسل يشوف كاتبين يا سبايدر مان الأرعن إذا أنت زلمة واجهنا، ويعرفون من هالكلام إنه طالبين سبايدر مان بتحدي. وهاري كان شايف الأخبار وما يعرف شو يسوي، يجي بيتر يقول الله عليك ساعدني أنا بشاربك، هذول ما يستحون مسوين عليه تحالف. وهاري يرفض يساعده ويشوفه وجه نصه طاير بالقنبلة شمرها عليه، يقول له يلا يا معود هاي شقة بيننا، MJ بخطر لازم نساعدها. يقول له هسه اجيبك واجيب MJ، امشي ولي من خلقتي لا ابتلي بيك. وفعلا بيتر يأيس منه ويمشي. وبهاللحظة يجي العجيز يقول له تعال وليدي اكو سالفة دا انسى اقول لك بيها. باليوم اللي مات بيه ابوك نظفت جرحه وهو كان مضروب بالطيارة نفسها اللي كان يصعدها، ابوك انتحر بالغلط، اعرف انت تريد تاخذ ثاره وتدافع عن شرفه بس هاي الحقيقة. وهاري ينصدم من هالكلام وما يعرف ايش يحكي، خرب شيبتك هسه يلا تفطنت وحكيت. سيارة MJ تقطع الخيوط كان وقعت الا.